خلينا نتفق إنه الحب حاجة جميلة، بس ليها عواقب. يعني إذا حصلت لازم تتقبلها. يعني ممكن تتكسر، ممكن تتغزل، ممكن تتأذي عن طريقه، لأن في ناس ما بيستحلوا حبنا ليه بصراحة. يعني بيكسروا، بيغزلوا، بيأذوا، وهم ولا على بالهم. بس انت خليك على طبيعتك، وعيش حياتك كما هي، وكمل مشوارك، ما ترجع لورا نهائي. وحاول تناساها، وما تفكر فيها بطريقة تخليها تأثر فيك. وخليك على المثل اللي بيقول: باكر